الاسم ديالي نبيلة، وفي العمر ديالي 24 سنة. قريت حتى الباك وما خديتوش، وملي ما خديتوش جلست في الدار بقيت جالسة كنشقى وكنتعلم شوية الصنعة. كانت عندي الصنعة ديال الراندا، بقيت كنخدم الناس القفاطن وجلالاب والباسي. كيف كيقولوا ناس زمان، الصنعة إلا ما غناتك كتستر. فعلا كنت كندخل منها مصروف على قد الحال، يعني كيكفيني الحاجات الشخصية ديالي. وبقيت على هذاك الحال جالسة في الدار، ووالديا ناس على قد الحال. الوالد كان موظف متقاعد، والتقاعد ديالو كان بسيط بزاف، يلا كيكفينا في المصروف ديال الدار. والام ديالي ربة بيت. عندي جوج خوتي كبر مني، مستقلين واخا ما مزوجينش، ولكن مستقلين. واحد عايش في مدينه واحده اخرى، والاخر عايش معنا في نفس المدينه. شرا الدار ديالو وجالس فيها بوحدو. وعندي جوج خواتات بنات، واحده مزوجه وواحده صغر مني. كنت انا وياها في الدار كنموتوا على بعضياتنا، عايشين حياتنا مستقرين والحمد لله. هي كانت باقا كتقرا، وانا كيف قلت لكم خرجت وبقيت جالسه في الدار. ايوا كتجي خالتي وكتبقى تقول لي ايوا باقي ما جاش ولد الناس يديك، وتجي بنت خالتي وبنت عمتي وبنت الجيران. كانت هذه هي هضرتهم، علاش ما غتزوجيش؟ بحال تقولوا اللي تزوجوا طفروه. ايوا دبري على راسك، غاديش تدبري على راسك تبقاي هنا جالسه كتسناي حتى يجي يدق عليك. على هضره كيفاش كانت دايره ما كنتش كنحملها، وانا ما كانش عندي هذاك المشكل في راسي، ما كنتش كنفكر بيه بالمره. صافي كنقول النهار اللي غادي يكتب راه غيجي حتى لباب الدار ويدق عليا. وفعلا كتب داك المكتب. وجات واحد النهار واحد المرا من العائله ما كنعرفوهاش، شي معرفه قريبه، ريحه الشحمه في الشاقور من عائله الوالد. وجات كتذوق وانا خرجت حليت عليها. قالت لي واش انتي بنت فلان؟ قلت لها ايه. قالت لي واش كاينه ماما؟ قلت لها اه. قالت لي يا بنتي احنا رجينا نخطبوك. فرحت دخلتها واستقبلتها انا وماما. كانت مرا ظريفه كتحمق. ايوا ملي شفت انا العكوزه ديالي المستقبليه كيفاش غتكون فرحت بزاف. انسانه طيبه ومخلقه بزاف. ايوا ملي بدات كتعاود لي على ولدها، صافي تماك فين دبت. موظف راقي وكيشد صالير محترم، عنده البارتما ديالو في حي راقي بزاف. يعني حياتي غادي تتبدل. وراتني تصويرته، وكان الشاب اللي هو وسيم بزاف. غير هو حاجه وحده اللي فيها مشكل، هو فارق السن. كان في عمره 42 سنه، وانا في داك الوقت يلا في عمري 22 سنه. 20 عام ديال الفرق. انا هذاك الفرق ديال السن خلعني. قلت لماما، قلت لها راه بزاف، راه كبير عليا. وزيدون هو مادام موظف وما عندوش مشاكل ماديه وعنده البارتما ديالو، علاش ما تزوجش هادي من قبل؟ ارى لينا الجواب ديال ماما كان في شي شكل. قالت لي كله ودماغه، والرجال ماشي كلهم ملهوفين على الزواج. كاين اللي كيتعطل، وفارق السن ماشي مشكل. الانسان كل ما كبر في السن كل ما كبر في عقله. تشدي انتي شي برهوش اللي باقي كينقص في الزناقي، اش غديري بيه؟ دورت كلامها في دماغي، لقيت فيه شي حاجه منطقيه وشي حاجه لا، ولكن قلت ما علينا، يمكن كلامها صحيح. داروا معنا النهار اللي غادي يجيو فيه باش يخطبوني رسميا، ويجي الولد يشوفني. وداك الشيء اللي كان. هذاك النهار جات العجوزه وراجلها، وجا ولدهم هذا اللي غادي يخطبني. وانا حسيت بهذاك السيد جاي غير بالسيف، جالس ومعفر وزنافرو في السما وما عاجبو حال. ايوا الساعه ساعه كتبقى تقول ليه ماما ايوا هضر قول شي حاجه، كيهضر غير بالسيف. حسيت بيه بحال تقول جار راه بالقنبه، ما حاملش يجي بالمره. تاني رجعت قلتها لماما، قلت ليها واش ما لاحظتيش كيف كان جالس وما عجبوش الحال ومعفر بحال ما راضيش بينا؟ قلت لي يا ماما لا، راه كيبان غير حشمان. ما علينا، استمرينا في الامور وبدينا كنتفاهموا على الصداق والتفاصيل ديال الخطبه والعرس وكل شيء. وهو كانت هضرته معايا خفيفه في التليفون، مره في شحال كيعيط. ما ديت ما جبت، قلت يمكن راه غير مزير بالخدمه اولا ما مولفش. وبيني وبينكم انا ما مولفاش وما عارفاش. انا ما مولفاش وما عارفاش شحال ممكن مثلا شي واحد خاطب شي وحده يبقى يهضر معاها، واش مره في السيمانه، واش مره في النهار، واش مره في 4 ايام. هو كان كيهضر معايا مره في شحال، مره في 4 ايام، بعض المرات في 6 ايام، بعض المرات من سيمانه لسيمانه. ما كانش كيطول معايا في الهضره، وحتى انا ما كنتش عارفه واش داك الشيء عادي او لا ماشي عادي. ما كانش كيسول فيا بزاف وكيبحث فيا بالمره، وكان اغلب وقته ساكت وانا اللي كنبقى نهضر. ما علينا، ما ديت ما جبت انا في داك الشيء، حيت ما عارفاش. وحتى الصحابات اللي نسولهم
ما عنديش. بنات الخالات ولا بنات العمات حتى هما ما كاينش شي وحدين اللي قرابين ليا في السن، كانوا كلهم كبارين عليا. يعني بقيت كاتمه هذاك الشي في قلبي. وحتى ماما واخا نقولها ليها راه ما غادي تقول لي والو، حتى هي راه ما عارفاش هاد الشي بالمره. اما بالنسبه للتفاصيل ديال العرس وداك الشي، فكانت العجوزه هي اللي كتهضر معايا، وهو كيقول لي ديروا اللي بغيتو. ما عمرو كان كيعطيني رايه في شي حاجه، ولا كيقول لي انا باغي هادي. والو، كيقول لي داك الشي هضري مع ماما وديروا اللي بغيتو، انا ما عنديش مشكل. مشات الامور، ضربنا الكاغيط وتزوجنا. درنا العرس. ايوا نهار العرس مشيت لعندو، والصراحه واحد الانسان اللي هو هادئ بزاف لواحد الدرجه ما تخيلوهاش. ما كيهضرش بزاف وما كيتكلمش بزاف وما كيتعصبش نهائيا. مشات الامور عادي، وكان ظريف وكيجيب لي الكادوات بكثره. وانا بديت كنتعلق بيه نهار على نهار، وبديت كنحيد هذيك النظره اللي كانت عندي عليه. كان عندي واحد التخوف كبير من الطبع ديالو اللي كيبان في شكل، ولكن شويه بشويه بدا كيبان لي مبدل. فاش كيكون جالس معايا ولا كيهضر، كيجيني غريب في حركاته وتصرفاته. كانوا شي حركات يعني ما كنلقاش ليهم تفسير. مثلا يبقى يشد لي في رجلي ويبقى يتمعن فيها شحال. كانوا شي حركات كيديرهم كيقنطوني الصراحه، ولكن ما كنتش كنفهمهم. مشات ايام وجات ايام، وكان فيه واحد الطبع زوين. كان كل ليله كينوض وكيدير لنا باناشي وكيجيب لي كاس ديالي. والصراحه هادشي كان عاجبني. كل ليله ما يحيدهاش ليه الطبيب. وبيني وبينكم، حتى انا كان مهنيني بعد مرات حتى العشاء ما كنديروش، كنكتفيو غير بهذاك الكاس ديال الباناشي وكنمشيو نعسو. ولكن من النهار اللي مشيت عنده وانا كنحط راسي كيف الدوده حتى كيصبح الصباح. هادشي انا اللي ما فهمتوش علاش. انا كنعس بحال هكذا بزاف، مع العلم انا في دارنا كنعس خفيف، وكنت كنعس غير شي شويه وكنوض، ونقدر بعض المرات نوض بكري. ولكن دابا وليت خموله بزاف. دوزت معاه 2 سيمانات وانا على نفس الحال. جا واحد النهار قلت له نمشي نشوف ظهرنا. قال لي واخا. هزني بالطوموبيل ووصلني. ماما ملي شافني تخلعات، قالت لي مالك يا بنيتي مبدله؟ قلت لها علاش؟ قالت لي وجهك ما عجبنيش. قلت لها لا والو عادي. قالت لي الهاله وجهك ولا مخطوف وصفر. المهم مديتها في كلامها. قالت لي بقيت تاكلي مزيان، واش مكرفس عليك؟ قلت لها لا. لا ماما، ونعم الرجل مهلي فيا بزاف، كيقيل يجيب لي في الكادوات وما كيخلي ما كيدخل. ماما استغربات. جلست معاه هذاك النهار، والغريب في الامر ما جانيش النعاس هذيك الليله بالمره. مولفه كنطيح كالخنشه، ما كتجي تسعود حتى كتلقيني نعست. والصباح ما كنفيق حتى ل10 الصباح، بحال تقول مريقله. وهذيك الليله ما جانيش النعاس بالمره، وبيته كنتعاودو انا وماما حتى الصباح. الصباح نعست غير واحد الساعتين ورجعت فقت عادي، ما عندي حتى شي حاجه. دوزت معاه هذاك النهار، وبالليل جاتاني عاوتاني نفس الشيء في الليل. كنطيح كالخنشه. بقيت معاه مده شهر وانا على نفس الحال. وليت كنكره راسي، وليت خايفه يكون عندي شي مرض ديال النعاس اللي كينعسني لهاد الدرجه. ملي كنقولها ليه كيقول لي وشكون بحالك سعداتك، قلبك هاني. هذاك الشيء اللي قال لي غير راحه، حيت راكي مرتاحه كتنعسي مزيان. كنبقى غير كنضحك وصافي كنرجع تاني كنكمل حياتي. واحد النهار قالت لي يا ماما واش بنيتي نشوفوك راني توحشتك. قلتها ليه. هزني قال لي سيري وطولي مع ماماك شي شويه، كسي معاها سيمانه تشبع منك وتشبعي منها. فرحت بزاف. وملي مشيت عند ماما عاوتاني شافتني وتخلعت. قلت لي راكي كضعافي. قلت لي هاد المره راكي ضعفيتي على المره اللي فاتت بزاف. قلت لي مالك يا بنيتي اش كيدير لك هاد الراجل حتى كضعفي لهاد الدرجه؟ قلت لها والو ماما، مهلي فيا، كنقيل ناعسه بالليل وبالنهار، اش غيدير؟ قالت لي لا، انتي كتخبي شي حاجه، انتي راه داير لك شي حاجه وساكته. قلت لي حالتك. قلت لي حالتك كتخلع نهار على نهار، وليتي دابله وصفرة، ووجهك حالته وضعفيتي بزاف. ما يمكنش هاد الشيء، وحده يلا مزوجه تكون بحال هكذا. الا لا كان واقع لك شي حاجه. بقيت كنحلف ليها وكنقول ليها والله ما واقع لي حتى شي حاجه. قالت لي اذا انت مريضه، راه مريضه وشي حاجه لداخل فيك، وشي حاجه لداخل فيك كتاكلك وما سايقاش الخبار. قالت لي يلا نديك عند الطبيبه. داتني عند واحد الطبيبه مولفه هي كدوز عندها. شافتني هذيك الطبيبه وتخلعات. قالت لي يا الله يا بنيتي مالك على هاد الحاله؟ انتي باينه حالتك من الداخل حالتها. دارت ليا جميع انواع التحاليل اللي شكات فيهم، ما خلات ما دارت ليا. ايوا ملي رديت ليها التحاليل وشافتهم
قالت لي الجسم ديالك فيه منوم بحال المخدر. قالت لي واش كتشربي شي دواء؟ قلت لها لا. قالت لي ما يمكنش، ومنين غيجيك هذا؟ منين غتجيك هاد الماده اللي في الدم ديالك؟ منين غتجيك؟ بقيت كنفكر. قلت لها ما عندها منين تجيني؟ قالت لي مع من عايشه؟ قلت لها عايشه غير مع راجلي. قالت لي ما يمكنش، الا ما كنتيش هادشي كتاكليه بيديك اذا راه شي حد كيعطيه لك. قالت لي الجسم ديالك فيه منوم بحال المخدر، وهو اللي كيدور لك في الدم ديالك، وغالبا هو اللي مسبب لك هادشي. قلت لها فعلا، انا راه في الليل كنطيح كيف الدوده، راني كنعس من 9 كنوض حتى ل 10 الصباح، وملي كنوض مدقدقه وما كنقدرش نتمشى في الدار. قالت لي صافي، راكي كتاكلي شي حاجه؟ قلت لها فعلا راجلي راه كل ليله كيدير ليا باناشي وكيعطيه ليا نشربو. قلت لي وصافي، راه هو اللي كينعسك. هادشي كنت غير انا والطبيبه، ماما ما ساقتش لهادشي الخبر. ايوا ملي خرجت قالت لي شنو عندك؟ قلت لها والو، غير عطاتني فيتامينات. قالت لي راه ناقصينك الفيتامينات بزاف، وهما اللي سبوا لك هذاك الشيء. وشكات راه عندي حتى الغده. جات هي قالت لي ايوا صافي يا بنيتي، تهلاي في راسك وما تهمليش راسك. قلت لها غادي نمشي للدار. قالت لي وخليك ترتاحي معايا. قلت لها لا، غادي نمشي بحالي. مشيت، وملي شافني تصدم. قال لي قلت لك جلسي مع داركم حتى ترتاحي وتشوفك ماماك. قلت ليه لا، غير خليني، راه توحشتك بزاف وما قدرش نفرقك. وانا كنقولها ليه وربي اللي عالم بيا، هذا علاش كيشربني هاد المخدر كل ليله؟ علاش؟ شنو كيدير؟ وعلاش كيبغيني الناس؟ على قدر ما انا باغيه نعرف، على قدر ما انا خايفه بزاف نعرف شي حاجه اللي تصدمني، ولكن باغا نعرف وعندي شجاعه كبيره انني نعرف شنو كيدير مورا ظهري، وعلاش كينعسني كل ليله. هذيك الليله بقيت راده البال وحاضيه معاه، وفاش جاي عصر البناشي مشيت انا جلست في البيت. ملي سمعتو كمل جيت كنجري، وهو يمد ليا كاسي. انا سبقتو للبيت، قلت له انا نمشي نشربو، واش تقدر تقشر ليا معاك هاد التفاحه؟ قال لي افيك بليزير. خليته كيقشر هذيك التفاحه، ومشيت للطواليت جاريه وكبيت هذاك العصير، نزلت عليه الماء ودزت جلست بحال راني شربته. جا هو وجايب الكاس العصير ديالو وجاب هذيك التفاحه مدها ليا، وجا بدا كيشرب في العصير ديالو. قال لي شربتي ديالك؟ قلت لي شربته. قال لي ايوا بالصحه والراحه. قلت لي عطاك الله الصحه على هاد البناشي اللي كترحمنا به كل ليله. قال لي بالصحه والراحه، تستاهلي كل الخير، انتي تستاهلي ماشي غير البناشي، تستاهلي كل حاجه زوينه. وانا هذيك الليله مقرره انني نعرف اش كيدير، علاش كل ليله كيشربني المنوم، اشنو كيدير بالضبط. دخلت لبيتي مع الوقيته اللي مولفه كنعس فيها، واللي مولف عليا حتى هو. دخلت وتغطيت وتكمشت ودرت راسي ناعسه. جا وطلع عليا وسد عليا الباب ديال البيت ومشى. خرجت انا غير بشويه، وكان عندي البيت ديال النعاس بعيد بزاف على الصاله. حليت الباب وخرجت كنتسلت غير بشويه. كيبان ليا كاس في الصاله، شويه عيط في التليفون وبقى كيهضر مع شي ناس وكيقول لهم صافي غير اجيو. انا خفت ورجعت تاني للبيت ورديت عليه شويه، وهما يجيو دوك الناس حل ليهم الباب هما يدخلوا. كنسمع غير الصوت ديال الرجال، ما عرفتهم كيفاش دايرين ولا شحال، ولكن باين العدد ديالهم كتير. انا غير كنسمع، ما شايفه والو وما قادرش ندير كي نشوف، حيت الا زدت القدام شي شويه باش نقدر نشوف يقدر يحصلني. خرجت من البيت ديال الناس وسديت الباب ودزت لواحد البيت اللي هو قريب للصاله، وطلقت ودنيا مزيان خاصني نسمع اش كيقولوا. وانا نسمعهم كيجيو كاملين الرجال مع بعضياتهم وكيمارسوا. لعنهم الله. تصدمت، وديك المصطلحات اللي كيقولوا وهذيك الحاله فاش كيكونوا، حمدت ربي وشكرته. ملي ما شفتش بعينيا غير سمعت بودني، اما كون شفت يمكن كون راني سخفت او مت في بلاصتي. هادشي غير داكشي اللي سمعت وتقهرت ومرضت نفسيا وما قدرش نستوعب. رجعت كنجري لبلاصتي ورجليا كيرجفوا. سديت عليا الباب ودخلت لفراشي، وبقاو الدموع كيسيلوا المخده ديالي كلها فزقتها بالدموع، وانا ما مستوعباش هادشي اللي سمعته. داكشي اللي سمعته كيهز الجبال، اما كون شفت شي حاجه خلاص كون راه القلب ديالي سكت. تما وليت خايفه. اش هاد الوحش الادمي اللي انا عايشه معاه؟ ما قدرش نستوعب بالمره. بقيت هكاك حتى الصباح، ما دانيش النعاس. هو غير جات ديك 4:30 ديال الصباح صافي خرجوا وجا نعس حدايا، وانا مش مأزه ولحمي شوك عليا، عايشه انا مع وحش ماشي مع انسان. ما قدرش نستوعب هادشي بالمره.
صباح الصباح ومشى لخدمتو كيف العاده، وانا خلاص كنفيق حتى ل10 كيف ديما. اصلا هذيك الليله ما نعستش بالمره، جمعت حوايجي نيشان وقصد دار والديا. ماما ما فهمت والو، قلت ليها راني ما نعيش معاه، قلت ليها ذبحيني وما نعيش معاه. قلت لي علاش ياك لاباس؟ قلت ليها ما تسوليني على حتى شي حاجه، غير ما نعيش معاه وصافي. ماما ما فهمت والو، وهو يعيط ليا مالك ياك لاباس فين مشيتي؟ قلت له صيفط ليا براتي. قال لي ياك لاباس؟ قلت لي ما تقول لي حتى شي حاجه. ما قدرت نقول والو، ما قدرت اصلا حتى نستوعبه، بقى غير نقولو صافي. حتى هو ما قال والو، قال لي بغيتي براتك نصيفطها لك ما عنديش مشكل. وداك الشيء اللي كان، ما كانش حتى شهر طلقنا، والى يومنا هذا باقي ما مستوعباش هذاك الشيء. وماما الى يومنا هذا كتسولني مالك اشنو وقع لك. وبعد مرات كتقول لي غير السيبه، وكل مره واش كتقول. انا ما قدرش نقول ليها هذاك الشيء. كنبات كنصلي وكندعي الله غير باش نقدر ننسى، حيت ما بغيت والو، بغيت غير ننسى داك الشيء اللي سمعته. وما بقيتش باغا نتفكر، ولا نتفكر هذاك البنادم، ولا نتفكر هذوك الايام اللي عشتهم معاه. بغيت ننسى كل شيء بالمره. تمنيت نفقد الذاكره في هذه الفتره اللي عشتها، وخصوصا في هذاك الشيء اللي سمعته. تمنيت نفقد فيه الذاكره بالمره وما يبقاش ليا على بالي. بديت كنتحسن شويه بشويه من اثار هذيك الصدمه، واللي ما قادرش نقولها لحتى شي حد. حكيت لكم هاد القصه غير باش نخوي عليكم قلبي، ونقول لكم هاد الشيء اللي كنحس به. الحمد لله كنتقرب الله شويه بشويه، ولكن مع ذلك كنحس باقي النار شاعله فيا. وفين ما كنتفكر هاد الشيء قلبي كيتزير عليا، كنبغي نموت. انا مع من كنت عايشه، الحمد لله على كل حال. كل واحد كيتجازى على فعله، ولكن هاد الشيء ما بغاش يتنسالي بالمره. كانت هذه قصتي، وكنتمنى تاخذوا منها العبره. دعيو معايا. شكرا على حسن الاستماع، وخليتكم على خير.